يا هلا يا هلا يا هلا ومية هلا. طبعا احييكم من هالمكان المخبوص، من جراج مخبوص. شلونكم؟ شو اخباركم؟ يا رب ان شاء الله الكل بخير. اليوم جو حلو وشمس قوية واسماء طلعت هي ويوسف. فاحمد صديقي خابرني قال لي امشي خلينا نروح للبحيرة، فراح اروح نصعد بالجسكي بالبحيرة. طبعا اليوم اول فلوق من دون اسماء. واخيرا خلصنا الحمد لله. وشوفوا البلحة. طبعا اني دائما احكي عن الناس اللي تسوي شغلات على النص. غسلت السيارة وناسي اللاستيكات برا وشغلات، هسه دا احاول اخليهن. واليوم الجو طبعا درجة الحرارة حاليا 95. ما احكي لكم شنو من حر، ما احكي لكم شنو من حر. وبالمناسبة انتم جاي تلاحظون كم مرة دا اقول كلمة طبعا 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 6000 مرة دا اقول بالفيديو. طبعا انا شوف، انا اللي دا اضوج مو دا انتو. بس هي سبحان الله هي سهولة مرات واحد ما يقدر يتخلى عنها. فخليكم ويانا، خلينا نروح نشوف ونسوي الجسكي، نصعد الجسكي بالبحيرة. فلا تنسون سبسكرايب وفعلوا الجرس. فتعالوا ويانا. حاليا سوينا له هوك اب للجسكي يابا، حضرنا الجاكيتات ومستعدين للانطلاق. طبعا حمود هواي يستحي يطلع بالتصوير دائما، فيخاف على جماله، خاف يخطفوه واخاف يتعرفون عليه، فهسه مستعدين للانطلاق. حاليا شنو؟ حالة تهبيط الطائرة. اوكي تنزلها لهذا المي، شوف هنا. اوكي اعتقد كافي. تعال خلينا نشوف وين. بقول لك خلينا ننزل الحين بالمي. لا والله لا زين، مي دافي. انا اخوك. طبعا هذا المكان مخصصيه لجماعة الجسكيات، جماعة البوت والسوالف هاي. وهي البحيرة. تعال عمو، تعال منا. لا وين رايح؟ منا اي منا، روح هيك. عافية. حاليا بلش وقت الاستعراض. والله عندنا احمد يسترخي. ابو شاب شلون الوضعية؟ يسترخي. ماي بارد. بس لازم شنو؟ لازمنا نسوي شوية استعراضات. فهسه نحاول نثبت الكاميرا، فخليكم وياي. صعدة سهلة؟ صعبة. يلا ها خلي رجلك بالفتحة مال المحرك. شفت شلون؟ هيك. ايوه. على اساس على المقاري. انت راتك محرك. واحد خلي رجلك بالمحرك وايدك هنا. ها شو؟ عيوك يا عمي.
هسه حاليا بعد ما رجعنا من الجيسكي والبحيره، فهسه خابرت اسماء قلت لها تحضري جاي اخذك نروح على شغله. طبعا اسماء خطيتها جايه تتعب هواي بالبيت ويا الاطفال، فحبينا نهدي لها هديه صغيره. فاذا تشوفون هذا الفيديو فهذه هديه بسيطه لك، اوكي؟ فهذا هسه جاي شبت لك تحضري، اوكي؟ انا جايك حاضره انت ويوسف، ناخذك المكان اشتري لك حاجه صغيره، اوكي؟ طبعا هسه جبنا السومه حتى ناخذ لها الايفون برو. عسلامة السوم، لبيت؟ شو الشعور؟ مش بدل سامسونج ومتردد. طبعا احنا اثنيننا سامسونج، صارنا ايش قد؟ صارنا 3 سنوات 4 اثنيننا سامسونج. فاليوم راح نغير، طبعا شوف يوسف ايش سوى بتليفونه. فاليوم راح نغير الى ايفون. جماعة الايفون شنو شعوركم؟ شنو رأيكم؟ شنو رايكم؟ شنو شعوركم؟ طبعا احنا دائما قلت لكم اول مره، طبعا اسماء كانت قبل عندها ايفون. اي فان انا ابدا ما مستخدم الايفون قبل، هاي اول مره حتكون، لان جماعتي دائما اخذ الايفون اخذ الايفون اخذ الايفون اخذ الايفون. عندي ال5 وبعدين 6 بلس وبعدها 7. ايه طبعا. وهذا الجالكسي، هذا ال 21 سعره 1200. فخلينا نشوف، راح ناخذ الايفون وراح نشوف اذا ما عجبنا نقدر نرجع ونبدل، صح؟ طبعا صار لنا ساعة نقول الايفون والايفون، بالتالي اسمه رجعت على الاس 21. ما نجمتش نغير كده للسامسونج. الايفون معقد ياسر ولا؟ وكل يعني ليش خليتي ناخذ ايفون انا؟ وكل تطبيق بالكل. خلينا نجرب ونشوف. يعني انا هواي نصحوني قالوا الايفون. خلينا نشوف، انت تستحقوا باش تصور الفلوجات. اها هذاك عليه نصيحتك حبينا بيه. السومه مبروك السومه. السومه شوف والله شو التليفونات. اها 2 hours later. استغلوا في وجود سيف في الدار، شنو نعملوا قاعدة لبرا نلعبوا شوية رامي. وسيوفي شنو مجهز لنا اليوم؟ شو عم نجهز لنا؟ اليوم جاي نجهز اليوم شويه حلويات وشويه فنيات. الشيف بوراك. الشيف معاكم شيف بوراك العراقي. موز وفراولة وتفاح ومانجو. مستعد سيف باش تخسر في الرامي اليوم؟ طبعا مستعد؟ صار لي هواي انا ما لاعب، بس لا اكيد يعني اليوم راح افوز عليك اليوم. اليوم شو نلعبوا؟ زوز طبعا تونسية ضد زوز عراقي. اسماء دائما تتعارك ويا صديق احمد بالورق. ديما ناكلوا شوف بعض. العركه الاول اللي حصلت كم عركه. وديما نفرض عليهم قوانيني انا، مثلا نحن في تونس الهبوط 71 هم يهبطوا 51، فنقولوا ليه لازم 71. وديما ديما ديما عركه. كنت تحضر شويه من العركه معنا. شايف برا؟ شنو هو؟ شبيه؟ يوسف يعطل في عمليه الطبخ. يوسف امك جيعانه، امك تجوع تعرفها شو يصير بيها. ذي الطاولة بعد ما حضرها لكم الشيف سيف. احمد يستحي. احمد انت تستحي؟ شو قلت يوسف؟ شو تقول يوسف؟ سيف مش قلت مسوي دايت؟ والله هو مرات دايت في بعض. والله بعد هذا هيلثي. فروتس والفرايز. الشوكات. نعرفكم هذه رباب صاحبتي، باش نلعبوا نحن زوز توانسه ضد زوز عراقيين. هذا احمد تعرفوه عاد مشهور. طبعا حاليا اجى وقت الورق او الرمي بالتونسي. اجى وقت الورق ووصينا احمد. واسماء تحب تفضح احمد. وصينا احمد يجيب لنا ورق وجاب لنا جاب لنا واحد على اساس قال هذا شنو ضد المي. وهو صحيح ضد المي. هو خايف من ابني، خايف من يوسف لا يفسدوا. جابوا لنا ناقص، جاب نص وناقص نص. الحمد لله عنا الاحتياط. Why are they so harsh on you? شفت؟ في السوربا هنا.